كنت أحسب الوقت يمشي بي على نياته. الله. ياخذ ويعطي ولا يحسب حساب المنة، لين أخذ ساعات عمري في كفن ساعاته، ومتجرح مرة جاهربه ومرة أكله مرني مثل اللي يراهن على هقواته، ما ذبحني غير درهم وضحكته سنة. عقب كنت أواجهه وأضحك على صكاته، صرت يد وبردعه وعقل يدينا الونة، ليت وقتي ينشغل في معمعة سجاته، ويغفى من مطلع العقرب النجمة السنة. ودي أسرق من تفاصيله ومن لحظاته، كل ذنب كنت في درب الضلالة أعنه، هل هو من طابع ابن آدم ومن عاداته، لو ما يجهل فيه فروض الله وحكم السنة. والحياة دروس واللي ما عرف غلطاته، كل ما طلب الزمن خيب مساعي ظنه، والمعاصي تمنع المحتاج من رغباته، وللدروب المهلكات المغريات تحنه، وتطوي الخاطر على ضيقه وضيقة ذاته، مثل ما تطوي سموم القيض بطنه الشنة. والمساجد في عيون اللي هجر شهواته، أكسجين الراحة العظمى وباب الجنة، ما غبخت إلا كبير السن في خطواته، يوم يسبق لي على المسجد ونسبق منه.